المنتخب الوطني التونسي. لكن عندنا 5 دقائق قبل ما نحكيو على المباراة والأمور الفنية، 5 دقائق خاصهم لحكم المباراة يوم الجمعة في سهرة جميلة، في سهرة انتصر فيها المنتخب المغربي ب2-0. حكم المباراة هذه عبودة قداش تعطيها على 10 انت تقييم؟ نون كلاسي نون كلاسي. اي شنو كارثة شنو شو نقول لك بوبو والله بوبو تراوري معناتها ما عادش ننساوه معناتها مباراة ودية عرس كروي مع افتتاح نتاع ملعب فاس ومع الاشقاء المغاربه وغيرهم، وكنا نتصوروا باش نقراو مباراه معناتها فيها تحكيم عادي في مباراه وديه، لا دومي فينال كوب دافريك لا دومي فينال كوب اراب هذيا معناتها، ولكن تفاجئنا بمردود كارثي من الحكم اللي في كل فرصه كان يلقى باش انه يكسر اللاعب المنتخب التونسي والا يعطي دي كوفرون قراب من 18 سواء يمين يسار ولا قدام 18 المنتخب المغربي. بخلاف هذوما تاع خباث تاع حكام خباث ينجم ما عادش خباث، الناس كل الناس كل تحكي عليهم انت ايش لا عبود اللي تحكي عليهم انت، فما فوتات تاع حكام عندهم قدر كبير من الخباثه ما يخليكش تلعب. لكن فما انا شفتك لقطه مرابط وحنبال المجبري، شنو هذيك معناها؟ لا فما اللي اقوى منها، فما نتاع فرجاني ساسي اللي فك الكره بالضبط الوناح يظهر لي وماشيين صادمين عليهم ب3 ولا ب4 كونتر 3 ولا زوز، اللي هذيك كيراها الحكايه مختلف. رجع معناتها احنا مانيش قاعد نقول المنتخب المغربي هو اختار، انا ظهر لي اللي هو اختار باش انه ينحاز المنتخب المغربي اراديا وحده كيكا مباراه في المغرب احتفال، ولكن دقيقه برك خالد راني جايك. معناتها المنتخب المغربي بالثله نتاع النجوم هذوكم بالمستوى نتاع المنتخب المغربي اللي نقولوا بكل صراحه بعيد على مستوى المنتخب التونسي، ولكن هذا عمره ما كان يعني كود ما من التحكيم هو ما طلبش، ولكن التحكيم حسيته وحده ما نتصورش انا المنتخب المغربي باش يمشي يحكي مع اربيتر في مباراه وديه يقول له والله كان جا ضعيف المنتخب المغربي نقول لك نولي نخمم، ولكن هذا ظهر انسان وحده يطلب في القرب من المنتخب المغربي وتتفرحوا به غاديك المسؤولين المغاربه المسؤولين المغاربه يا المسؤولين المغاربه بوزنهم في الكاف حاليا في الفتره هذه. اي دونك هو نجم يكون حكم هكاك تقرب اراديا من خلال جريمه قام بها في مباراه. هو الاربيتر يقول لك خير من اني نجي في المغرب بالذات ناس كل تغزرني هو وحده حب يعمل مزيه، ما طلبوا منها حتى حد من المغاربه، حب يعمل مزيه باش انه يتقرب يمكن للسلطه الكرويه في الافريق ويتعدى البالي اخر، ولكن زاد العباد ماهمش سامحني في الكلمه ماهمش سيديتات معناتها تنجم. انت قبيله قلت كلمه اللي انا مش موافق عليها ككلمه مش بلاصتها، مش خبيثه اللي عملها رقعه ليه وسامعني في الكلمه معناتها خبيثك ما فيقش بيك خبيثك على 4 نحكي على حكام اخرين اي صحيح مش هو هذا مش خبيث. الخبيثه انه الحكم على 4 فوتات يعطيك زوز انت تقعد تشك زعما صحيحه مش غلطه، زوز واضحين منحاز وزوز تقعد تقول، اما هذا على 4 فوتات يعطيهم 5 غلطين 5 ضده. دونك هنا المنتخب نعطيه 2 على 10 رجوعا للسؤال 2 على 10 ايوا باهي 2 صفر نعطيه صفر خايب ماش نستحق المنتخب المغربي راهو في معناتها لي نون اللي عنده والاسامي الملاعبيه وين تلعب معناتها في الكاليبر نتاع فرق كبيره في العالم، دونك مش نستحق المزيد حتى حد. دونك لما على تونس زادت تنبه معناتها زادت تولي عندها كلمه مش عارف كيفاش انا في الكاف هذايا على خاطر راهو عم يجي الكوب دافريك في المغرب معناتها هذايا ظالي لمحه صغيره على الكوب دافريك تاع عم يجي ومش انتو نحكيو من بعد على شويه على الفنيه راهو الرقراقي راه من الكوب دافريك لتوا راهو حتى نحكيو فيه خاطر العباد غادي سمير يقول كلمه في التحكيم وبعد نرجعوا نحكيو على الامور الفنيه. لكن ضعيف برشا بصراحه، التحكيم كان ضعيف كسوا داخلوا معه المسؤولين المغاربه ولا ما داخلوش، لكن مردوده فوق الملعب كان ضعيف في درجه كبيره جدا وقام باخطاء فادحه. ما نتكلموش على ضربه الجزاء نتاع حنبال وضربه الجزاء نتاع العابدي، هذوكم الزوز واضحين خاصه نتاع حنبال، لكن نتكلم على طريقه تسييره للماتش. كنا لعبنا كره ونعرفوا انه الحكم ينجم حتى تكتيكيا يعطلك من خلال الزفاره نتاعو يطرز يعرف صحيح الاربيتر يعرف الهجمه الخطيره يعرفها ينجم يوقفها من السونتر. انت كمتفرج عادي تقول عاديه كفرون في السونتر عطاهيش هو نحالك هجمه سريعه ولا هجمه تكون خطيره مشروع هجمه خطيره. عدد كبير من الاخطاء في الميليو تيران كسر بهم الريتم او الهجمات المنتخب التونسي وكانت واضحه جدا. منهم اللي قلت لك عليها هو شدنا راهو ماتش هذيك واحده واضحه واحده امير شدنا ماتش راهو
والله شوف ماتش كنت وهنا فرصه للاتحاد التونسي لكره القدم من توا، والاتحاد وباقي الاتحادات بالمستوى التحكيم والفار لازم يردوا بالهم برشا في الموضوع هذا. انا اخويا انزه المنتخب المغربي تحكيوا معاه بعد فنيا على ونزه المسؤولين في المغرب، لكن مردود الحكم اللي شفناه فوق الملعب معناها اضر كثيرا بالماتش، بجمال الماتش، بنزاهه الماتش. حتى انه توا الانتصار نتاع ليكيب ناسيونال تاع المغرب ما تخليكش تخدم على النقائص نتاعك اللي